السلام عليكم، مرحبا بكم مع فوز على قناة فيزا انفو تي في اليوتيوب وكذلك الفيسبوك. الموضوع ديالنا اليوم ان شاء الله والفيديو اللي غنقدمه لكم هو تتبع المراحل ديال المواعيد فين وصلات في القنصليات اللي كتهمكم، كذلك لا السياحية لا الإقامة لا الدراسة، لا جميع المواعيد فين حاليا وخاصة في القنصليات اللي كتكون عندكم الرغبة انكم تقدموا لها. قبل ما نبدا الفيديو ديالنا اليوم ان شاء الله كنقول الاخوان اللي كيطلبوا مني انني نتبع معهم الملفات السياحيه اللي كيرغبوني كذلك في عبر الرسائل الالكترونيه والواتساب وفي الصفحه كذلك في الفيسبوك، كنقول لكم تمهلوا، غادي نكون سعيد انني نشتغل معكم في هذه وان شاء الله غندير لكم ارقام هاتفيه لكل من يرغب في تتبع الملف ديالو السياحي. غادي نكون سعيد كذلك، ولكن ما كنبغيش نعطي الوعود دابا او نحط الارقام الهاتفيه ونقول لكم نشتغل معكم دابا في كل ما يهم في السياحه او نعطيكم استشاره سياحيه، لاننا لا نعرف تماما ماذا سيحدث بعد ان تتحسن الاوضاع ان شاء الله، لان ربما الدول شنغن يقدروا يطبقوا شي قوانين جديده في الملفات السياحيه، لا ندري ماذا سيحدث. لهذا انا كنتبع الاحداث ديال كل ما يهم السياحه وكذلك الملفات اللي غتكون، واش غتبقى ديك الملفات اللي كانت بشحال هذه، واش غيكون شي تغيير من ناحيه ديال الاوراق، واش غتزاد شي حاجه، واش غيبداو مع الناس اللي عندهم تاشيرات اللي كيمشيو بزاف، واش الناس اللي غتقدم اول مره شنو الشروط اللي خصهم يدفعوا. داكشي باش انا ما كنبغيش نتواصل مع الناس ونعطيهم الاجراءات ديال الملف السياحي من دابا، كنقول لهم طريطو ربما يكون شي جديد في الملفات السياحيه، ما غنبخلش عليهم بالاستشارات، ما غنبخلش عليهم كذلك الا بغاو نراجع معاهم الملفات ديالهم وندير لهم كذلك ارقام من اجل التواصل. اللي بغى ندرس معاه الملف ديالو غنكون سعيد بطبيعه الحال، ما غاديش نرد في وجهه، ولكن ما كنبغيش نعطيه دابا نقول ليه نشتغل معك دابا. راه شحال من واحد رجعته في الواتساب كنقول ليه حتى تقرب السياحه ونشوفوا الا كان شي جديد ان شاء الله ونبداو في مراجعه الملف. اما من ناحيه ديال الكشوفات الحسابيه يمكن يبداهم الواحد من دابا، ماشي مشكل، هذوك ما كنظنش غيكون فيهم شي تغيير، ولكن حنا كنشوفوا ربما يكون شي تغيير في الاوراق، تزادوا شي اوراق جديده في الملف. هذا هو اللي بغيت نقول الاخوان. بالنسبه للمواضيع السياحيه اللي كيسولوا عليها الاخوان في بعض القنصليات، ما كاينش شي جديد تقريبا، فقط القنصليه الاسبانيه بيليس اللي لاحت المواعيد ديال السياحيه الناس اللي عندهم سنه، واللي فايت قلت لكم على انكم ما تحاولوش تشدوا المواعيد. الناس اللي عندهم تاشيرات، عندهم 2 تاشيرات او 3، او الناس اللي تسالت لهم الفيزا ديالهم كانت عندهم 3 شهور او شهرين وما استفدوش منها وبغاو يشدوا المواعيد، فايت نبات الاخوان قلت لهم ما تحاولوش تشدوا المواعيد. اللي عنده سنه هو اللي قبل الموعد في خلال 3 سنوات الاخيره. هذا بالنسبه لباريس. بالنسبه للدول الاخرى ما كاينش شي جديد من ناحيه ديال المواعيد السياحيه حاليا، ما كاينش. كانت فقط بعض المواعيد اللي تلحت في اف اس جلوبال ديال النرويج والدنمارك، واللي شرط ليها في واحد الفيديو على انها ماشي ديال السياحه، هذوك فقط سياحه خاصه اللي كتكون عند الازواج، كتكون علاج، كتكون عمل في اطار العمل. هذا اللي كان في النرويج والدنمارك. بطبيعه الحال كنتبعوا لكم المواعيد السياحيه في اي لحظه كانت المواعيد السياحيه غتلقاوها في القناه ان شاء الله. بالنسبه للاخبار الاخرى اللي كتعلق بالاقامه، الناس اللي كيسولوني على الالتحاق بالزوج اللي في فاس، اللي كيدخلوا الموقع ديال تيليس كونتاكت فاس وكيلقاو مشكل في حجز الموعد ديال الالتحاق بالزوج. هاد الاخوان تنقول لهم ما عليكم الا اتصلوا بالقنصليه. غادي نخلي لكم الرابط الالكتروني ديال القنصليه كيفاش غادي تملؤوا داك النموذج باش ترسلوه للقنصليه، وهي اللي تحدد لكم الموعد في القنصليه، لان المواعيد ديال الالتحاق بالزوج ما غاديش تلقاوها في التيليس كونتاكت ديال فاس لان مقفول. عليكم باتصال بالقنصليه ديال فاس، هي اللي غتعطيكم موعد، وكذلك الناس ديال طنجه حتى هما. اما الناس ديال الدار البيضاء والناس ديال المدن الاخرى الا لقات شي تعثر في المواعيد في التيليس، ما عليها الا اتصل بالقنصليه عبر البريد الالكتروني، هما غادي يحددوا ليها شنو خصهم يديروا في المواعيد ديالهم، خاصه الناس ديال الالتحاق بالزوج الجنسيه الفرنسيه
او التحاق بمواطن اوروبي يعني كيعيش في فرنسا. بالنسبه للاخوان اللي كذلك كيسولوا على الجواز ديالهم في ايطاليا، اللي الناس باقي ما تسلموش الجواز ديالهم في ايطاليا، تيليس كونتاكت كتقول لكم على انكم اي واحد بغى يتسلم الجواز ديالو ما عليه الا يدير واحد طلب خطي يديروا بالفرنسيه ويمشي يسلموا تيليس كونتاكت. وكذلك الناس اللي باقي الجواز ديالهم في القنصليه ما عليهم كذلك يديروا واحد الرساله من اجل استلام الجواز ديالهم، ولكن الرساله ما تكونش بالفرنسيه، اذا كانت في القنصليه الايطاليه تكون بالانجليزيه او بالايطاليه. هذه بالنسبه للناس ديال ايطاليا اللي كيسولوا على الجواز ديالهم، اللي باقي لي الجواز ديالو باقي عالق من هي ما تغلقوا الشركات ديال تيليس كونتاكت في مارس الفارط ديال 2020، وباقي ما خداش الجواز ديالو. ما عرفش واش عنده الرفض، ما عرفش واش عنده كانت فيه الفيزا او لا. هذه هي الاجراءات باش تسلم الجواز ديالك. اخوان اللي كيسولوا على المانيا، الناس اللي تخلعات واتصلت بيا قالت لك واش المانيا ما بقاتش كتعامل مع المغرب من ناحيه ديال القنصليه او التاشيرات، هادوك ما عندهم حتى علاقه، القنصليه ما عندها حتى علاقه بهذا توتر العلاقات كانت فقط بين السفاره المغربيه والسفاره ديال المانيا. القنصليه الالمانيه راه باقا كتشتغل تقبل الناس ديال التاشيره ديال الاقامه، خاصه اللي كيمشيو تجمع او التحاق بالزوج الالماني او كيمشيو دراسه او كيمشيو كذلك كعمال مهاره، باقا كتستقبلهم في القنصليه. يعني ما كاينش شي اشكال بالنسبه للقنصليه، باقا خدامه، ولكن السفاره كاين توقف بالنسبه للدبلوماسيه الالمانيه والمغربيه. هادو هما الاخبار اللي كاينين حاليا على المانيا وايطاليا وكذلك فرنسا بالنسبه للالتحاق بالزوج، وكذلك الناس اللي باقين الجوازات ديالهم عالقين في ايطاليا. هذا كله ما كان كيهم الاخبار ديال اليوم ديال المواعيد. ديجا وعدتكم قلت لكم غنبقى نتبع لكم المواعيد ديالكم، لا السياحيه ولا الاقامه فين وصلات، والقنصليات اللي كيشتغلوا. بالنسبه للقنصليات الاخرين اللي كيسولوا عليهم، هولندا، بلجيكا، السويد، الدنمارك، النرويج، فنلندا، تشيك، هنغاريا، كلشي هادو باقيين كيديروا مع الاقامه الطويله فقط. وكاينين بعض البلدان اللي كيديروا عقود العمل الخفيفه، ولكن المواعيد ديالهم ما كاينينش. كاين مشاكل في الرسائل الالكترونيه، يعني ملي كتبعثوا لهم ما كتلقاوش الرد، كاين اهمال في الرد بالنسبه لهاد القنصليات هادو في التجاوب ديالهم. هذا هو اللي كيوقع ببعض القنصليات اللي ما كيتعاملوش معهم الاخوان بزاف، هادو اللي في الشرقيين وكذلك اللي في الشمال. كاين فقط كيشتغلوا مع التحاق بالزوج بالجنسيه وكذلك الزوج الاوروبي، هادو باش كيشتغلوا دوك البلدان. اما من الناحيه الاخرى ديال العقود ولا هذه ما كاينش شي رد، كترسل لهم رساله الكترونيه ما كيردوش. يعني كاين شح في التجاوب مع هاد القنصليات، فقط القنصليات اللي كاينين في الجنوب اللي كاين شويه التجاوب معهم، لا الايطاليه لا الاسبانيه وكذلك الفرنسيه. بالنسبه كنكررها المره الثانيه، الاخوه اللي كيطلبوا مني انني نشتغل معهم في الملفات السياحيه، كنوعدكم على انني ان شاء الله عما قريب ما تقرب السياحه غنحط لكم ارقام للتواصل، وفي اي واحد مرحبا نشتغل معاه في الملفات ديالو، غنكون سعيد. ولكن حاليا ما بغيت نتجاوب مع حتى شي واحد من المسائل السياحيه، لاننا لا نعرف ما هو قادم ان شاء الله. كنتمناو يكون هذا القادم قادم خير ان شاء الله، ما يكونش شي حاجه اللي كتضر من ناحيه ديال الملفات او من ناحيه ديال التاشيرات. كنتمناو دائما خير يا رب. كنتم مع فوز على قناه فيزا انفو تي في، نضرب لكم ميعاد في ساعه الخير، والى اللقاء فرصه قادمه بحول الله. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.